اللواء الدكتور سمير فرج المفكر الاستراتيجي. مساء الخير يا دكتور. مساء الخير لحضرتك وكل الساده المشاهدين. كل سنه وحضرتك الف خير. انا لسه كنت بتكلم عن ذكرى معركه المنصوره 14 اكتوبر 73، 47 سنه على هذه المعركه. اهميه هذه المعركه في تاريخ العسكريه المصريه يا دكتور. طب تسمح لي بس دقيقتين في الاول بس نحكي القوات الجويه عملت ايه. اتفضل. القوات الجويه فعلا تعرضت الى ضربه مفاجاه في 5 يونيو 67. تقريبا خسرنا فيها 85 من الطائرات المصريه الحربيه وهي رابضه على الارض ما اتحركتش. صحيح. الحاجه الثانيه كانت الاسرائيليين لاول مره يستخدموا في العالم القنابل اللي هي ضد الممرات، ودي كانت قنابل فرنسيه ولم تستخدم من قبل. استخدمت علينا ان تنزل قنبله في بدايه الممر، تنفجر الممر يقف، فبالتالي المطار كله يقف. فبالتالي شلت المطارات المصريه في حرب 67 يعني 67. نعم. ولكن رغم ذلك ان يمكن 15 يوليو 67 ما فيش بعديها يمكن نقول شهر وشويه طلعت بقايا القوات الجويه بتاعتنا وضربت. كان هناك تحضيرات للجانب الاسرائيلي عشان يعبر قناه السويس، وعدت من فوقنا يومها وضربت هذه التحضيرات الاسرائيليه، والحمد لله نجحت بكفاءه. خلال هذه الفتره في حرب الاستنزاف في 6 سنين حصلت كذا حاجه. اول حاجه زياده عدد الطيارين، احنا كان عندنا 200 طيار زادوا 400، فدخلنا حرب اكتوبر ب 700 طيار، والفضل لذلك العقيد حسني مبارك اللي كان قائد الكليه الجويه في هذا التوقيت. الحاجة الثانية في هذه الفترة في حرب الاستنزاف تعرضت القوات الجوية إلى طائرات العدو الإسرائيلية اللي كانت بتحاول تصل للقاهرة من خلال وادي حجول في السويس، وعملت كمائن، ودي كان أول مرة يتعمل في التاريخ العسكري كمائن جوية. إلى أن جاءت حرب أكتوبر 73. الضربة الجوية تمت ب 220 طيارة، عبروا بالكامل في توقيت واحد قناة السويس. وكانت الطيارين في فترة حرب الاستنزاف بتتدرب على الطيران المنخفض جدا، كانت الطيارة بتحف في شجر النخل اللي كان على القناة علشان الرادارات، عشان تهرب بالظبط من الرادارات وصواريخ الدفاع الجوي الهوك اللي عند الجانب الاسرائيلي. قامت بالضربة الجوية كانت اكثر من رائعة. ويمكن اقول لك حاجة ما اتقالتش قبل كده، ان كانت الضربة الجوية مخططة على مرحلتين. المرحلة الاولانية تهاجم الاهداف بتاعتها، ثم ضربة تانية الاهداف اللي ما اتدمرتش اول مرة تطلع تضرب. فالقوات الجوية نجحت في الضربة الاولى انها تدمر كل الاهداف، مراكز القيادة، بطاريات الهوك، الصواريخ، الاحتياطات المدرعة، المدفعية، كل مهام نفذت. نيجي بقى لاهم يوم تاريخي في القوات الجوية وهي معركة المنصورة الجوية. انا مقالي بكرة في الاهرام ان شاء الله، مقالي الاسبوعي عن معركة المنصورة الجوية اللي دخلت التاريخ لانها اطول معركة جوية في العصر الحديث. 53 دقيقة بالظبط يا فندم. اشترك فيها 200 طيارة، لم يحدث في التاريخ 200 طيارة في قتال متلاحم. 120 طيارة اسرائيلي، احنا من الجانب بتاعنا 80 طيارة. اسقط الجانب الاسرائيلي 17 طيارة واحنا 5 طيارات. الطيارين الخمسة منهم 2 نفاذ وقود، يعني انزل يا ابن المخودة خلص، انما فضلوا يقاتلوا. فكانت حاجة جميلة جدا، تمت على 3 مراحل. وانا كاتب بكرة في المقالة بتاعتي ان وانا بدرس في انجلترا في كلية كامبرلي فوجئنا على الشاشة وما بيقولوا احسن معارك جوية في التاريخ، جابوا معركة المنصورة. والمعركة دي طيارين اشتركوا فيها، 2 الكنترول اللي هو الطيار اللي على الارض اللي بيوجه الطيار فوق كان رائع، وحدات الدفاع الجوي عشان ما يضربوش طياراتنا. نقول ايه، الدفاع الجوي اللي كان بيسقط ايضا الطائرات الاخرى. فحقيقي كانت ملحمة جميلة، وعشان كده القوات الجوية اعتبرت هذا اليوم هو عيد القوات الجوية. صحيح. واحنا يعني بنوجه التهنئة لكل أبطال القوات المسلحة وأبطال القوات الجوية في هذا اليوم. عايز استثمر وجود حضرتك معايا يا دكتور. النهاردة الفريق محمد فريد رئيس أركان حرب القوات المسلحة شهد إحدى مراحل المناورة ردع 2020 اللي بتنفذها وحدات من المنطقة المركزية العسكرية. أهمية هذه المناورة في هذا التوقيت بالذات دكتور سمير. تمام يا فندم. برضه في البدايه نشرح للناس وحدات المنطقه المركزيه اللي هي الوحدات اللي في القاهره المتمركزه في القاهره، لان عندنا المنطقه المركزيه في القاهره في الجيش الثاني في الاسماعيليه والجيش الثالث في السويس، ثم الجنوبيه والمنطقه الغربيه. فدي الوحدات الموجوده في القاهره. نفذت من المناوره دي، صحيح انها في اطار التدريب السنوي، لكن هي كانت دايما القوات المسلحه من حين لاخر بتبعث رساله
الى من يهم الامر. ان قواتنا اللي لما تشوف مناوره زي كده وتشوف احنا في الصوره شايفين ايه، المدرعات والمدفعيه ونازلين على الارض، ورئيس الاركان بيتابع القاده ويشوف كل واحد فاهم مهمته ولا لا، شوف الدبابات بتتحرك ورافعه وداخله في اتجاه الهدف، يعني معناه انك انت وصلت الى اعلى مستوى في التدريب على العمليات القتاليه. فطبعا دي رساله الى من يهم الامر. احنا الجيش بتاعنا النهارده بقى التاسع عالميا، يعني احنا على مستوى متميز، القوات البحريه السادس عالميا. فانت النهارده بتوجه رساله الى اي حد من يعني يخيل له ظنه انه يؤثر على الامن القومي، نقول له لا، احنا عندنا قواتنا جاهزه ومستعده وهي بتنفذ. وعلى فكره مثل هذا التدريب ما بيتمش في كل الدول العالم بهذا الكفاءه وبهذا المستوى، وشوف الحجم بتاع القوات في الصحراء، انما هو رساله لكل الناس ان احنا جاهزين ندافع عن الامن القومي المصري. المناوره اللي زي دي دكتور سمير بتستغرق كام يوم؟ بتستغرق عادة من 3 ل 4 يوم. لان في يوم احنا زي دلوقتي انت شايف حضرتك على تختة الرمل، في يوم للتحضير للمعركة اللي هو صورة مرحلة اتخاذ القرار. بعد ما بنخلص دي بنبدأ يومين على تنفيذ المهمة، زي ما انت شايف وفي انت ديك شايف بالاسلحة النارية وبالذخيرة الحية. فده برضو بالذخيرة الحية. بالذخيرة ان احنا شايفين قدامنا اهو القوات الجوية. فالمناورة غير المشروع التكتيكي. المشروع التكتيكي ده بيتم في وحدة بتنفذ مشروعها، لكن المناورة بيبقى فيها اكتر من قوة عسكرية موجودة. يعني بتلاقي الدبابات قدامك وهتلاقي المشاة معاها، وبعدين ممكن الطيران يقدم لها معاونة، انت فاهم، والمدفعية. فبالتالي المناورة هي اعلى مستوى من في التدريب عندنا غير المشروعات التكتيكيه. ساعات تسمع مشروع تكتيكي، لكن النهارده دي مناوره عسكريه، فمعنى كده ان بتشترك فيها كل القوات في المسلحه مره واحده، وده ارقى مستوى تدريب بتصل عليه القوات. بشكرك شكرا جزيلا اللواء دكتور سمير فرج المفكر الاستراتيجي، شكرا يا فندم.